السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ ورجعت لكم النهاردة بحلقة جديدة على قناتي هشام تك للتقنية والتكنولوجيا. والنهاردة هقدم لكم شوية مؤثرات صوتية اللي بيستخدمها جميع او اغلب اليوتيوبر على قنواتهم في اليوتيوب. هم 50 مؤثر صوتي، فهتلاقوا لينك التحميل بتاعهم في صندوق الوصف اسفل الفيديو، والملف هيكون مضغوط. واسيب لكم لينك برضه تحميل برنامج زي ارشيف وبرنامج رار لفك الضغط عن الملف، او ممكن تفك الضغط عن الملفات في برنامج ماي فايلز او مدير الملفات اللي عندك على الموبايل. ودلوقتي يلا بينا على نسمع مع بعض المؤثرات الصوتية. Run. Surprise, motherfucker!